السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضر على لا كوديفيكاسيون كونطابل. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي اومو ايكونوميكوس باش يوصلكم الجديد ديال لاشين. دونك ان شاء الله على بركة الله نبداو. L'étude de la structure du bilan comptable nécessite l'explication préalable de la codification du plan comptable marocain. يعني قبل ما نهضروا على البيلون ضروري خاصنا نعرفوا لو ستركتور ديال لو بيلون كونطابل، نعرفوا داك نقراو لو بلان كونطابل ولا نعرفوا داك لي كود لي كاينين في لو بلان كونطابل. Donc, le plan comptable est un document qui donne la liste des comptes à utiliser par l'entreprise. الكتيب يعني الأحمر، الكتيب الصغير شنو فيه دي ليست ديال لي كونت اللي كتستعمل الشركة، فيه مجموعة ديال لي ليست لا مجموعة ديال لي كونت. الاركيتكتور ديال هاد لو بلان هو كالتالي: لا كلاس اوماس كيكون فيه ان شيفر، بالنسبه للروبريك كيكونوا فيه دو شيفر، بالنسبه لو بوست 3 شيفر، لو كومت برينسيبال 4 شيفر، لو كومت ديفيزيونير 5 شيفر، واخيرا سو كومت 6 شيفر او اكثر. نشوفو ان اكزامبل. مثلا بور لو كونت 21/11 اللي هو ديال فري دو كونستيتيسيون. نشوفو مناش كيتشكل هاد لو كونت. هاد لو كونت مثلا كاين، الا بغيت نلقى هاد لو كونت كنمشي لا كلاس 2 اللي هي كونت داكتيف immobilisé. كنمشي للروبريك 21 اللي هي immobilisation en non valeur. عاد كنمشي لو بوست 211 préliminaire، عاد كيبان ليا داك لو كونت برينسيبال ديال فري دو كونستيتيسيون 21/11. دونك بالنسبه لا كلاس 2 مثلا لي روبريك اللي فيها هما 21 ديال ايموبيليزاسيون اون فالور اللي هضرنا عليها دابا، 22 خاصه بلي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، 23 خاصه بلي زيموبيليزاسيون كوربوريل، و 24 و 25 فيها لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. ان شاء الله في دوطخ فيديو غادي نشوفوا هادشي كامل بالتفصيل، كل روبريك بالتفصيل. دابا نعرفوا غير لا كوديفيكاسيون. On peut trouver des comptes divisionnaires. Un compte divisionnaire مثلا بحال 511/11 ولا 51/111 شنو فيه شيك اون بورتفوي. نشوفوا ملي جانا هذا لو كومت ديفيزيونير. هاد لو كومت ديفيزيونير كاين في لا كلاس 5 في لا روبريك 51 في لو بوست 511 في لو كومت برينسيبال 51/11 عاد لو كومت ديفيزيونير 511. دابا غادي نشوفو يعني شاك كود دو سو كومت ديفيزيونير اللي قلنا correspond à une appellation de le plan comptable marocain، يعني عنده واحد التسمية ديالو في لو بلان كونطابل. بالنسبة ل كومت تريزوري كاين في لا كلاس 5. بالنسبة للتريزوري اكتيف روبريك 51. شيك اي فالور ا انكيسي كاين في لو بوست 511. بالنسبة للشيك ا انكيسي او à l'encaissement كاين في لو كونت برينسيبال 51/11.
واخيرا لو كومت ديفيزيونير 511 اللي هو شيك اون بورتفeuille. En général, dans le plan comptable marocain, il y a 10 classes qui sont classe 1 compte de financement permanent, classe 2 compte actif immobilisé, classe 3 compte actif circulant et hors trésorerie, classe 4 compte passif circulant hors trésorerie, classe 5 compte de trésorerie, classe 6 classe 6 compte de charge, classe 7 compte de produit et classe 8 compte analytique, classe 0 compte spéciaux. بالنسبة لي كلاس من 1 حتى ل5 كيكونوا في البيلون كيتسماو لي كومت دو بيلون ولا لي كومت دو سيتوياسيون. بالنسبة لي كومت 6 و 7 هما لي كومت ديال سي بي سي، لي كومت دو ريزولتا كيتسماو لي كومت دو جيستيون. ان شاء الله غادي نهضروا بالتفصيل كل كومت اشنو فيه. دابا غنشوفوا غير لا كوديفيكاسيون. Ensuite, chaque classe, كل classe فيها comprend plusieurs rubriques. كل classe كتنقسم تاني لروبريك. Exemple, مثلا dans la classe 2, il y a les rubriques suivantes. Classe 2 فيها rubrique 21, immobilisation en non-valeur, en non-valeur. 21, immobilisation incorporelle. 23, immobilisation corporelle. 24, 25, immobilisation financière. 27, écart de conversion active. 28, les amortissements, les immobilisations. Ou 29, les provisions pour dépréciation des immobilisations. Inch'Allah, d'autres vidéos, غادي نشرح كل rubrique شنو فيها. Donc, la rubrique est divisée en plusieurs postes. La rubrique اللي فيها deux chiffres من بعد كتنقسم ل plusieurs postes. Le poste بدوره كينقسم en compte principaux et le compte principal en compte divisionnaire. Remarque, بالنسبة لي سي كونت قلنا في الأول ne sont pas prévus par le plan comptable marocain، ما كاينش في le plan comptable، ولكن l'entreprise doit les créer en fonction des besoins de l'enregistrement comptable. كل شركة هي اللي كتكري هاد لي سو كونت. دونك هادشي بالنسبة للكوديفيكاسيون كونطابل، ماشي شي حاجة. دونك ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله دابا غادي ندخلوا للمعقول، غادي ندخلوا يعني غادي نبداو بلو بيلون كونطابل، من بعد لو كونت، من بعد سي بي سي ان شاء الله. غادي نشرحوا كل ايطاب بالتفصيل، يعني كل روبريك بالتفصيل ان شاء الله. دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. والسلام عليكم.